ህዝብ ትግራይ ሲ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ተዛራባይ ትግርኛ ሲ እንታይ ብምንታይ ሓራይ እስኻ ኣነ ሓተቀደል ሚራሓው ብኸመይ ትፈልይ ለኻ ክልተ ህዝቢ ኢልካ እስከነገርኒ ብኸመይ ክልተ ህዝቢ ኢልካ ትፈልይ ለኻ ሓደ ህዝቢ ኮነ ኢልካ ተኣምን ስኻ ሕጂ ብዛዕባ ህዝቢ ከመይ ለካ ኣለኹ ሚራሓው ኣነ ወላ ሓደ ክፈልይ ከልኒ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ተዛራባይ ትግርኛን ህዝቢ ትግራይን ወላ ሓደ ክፈልይ ከልኒ ብቋንቁ ብኣለባበሲ ይኹን ብሃይማኖት ይኹን ብኩሉ ነገር ብጣዕሚ ደመሳስል ነገር ኣለዎ ሓደ ህዝቢ ኢለ ይደኣምን ነገስታት መፅኦም እዮም ደኣ ከፋፊሎም ወደለው እምበር ሚራሓወይ ነዊሕ ዘመናት እንድሕር ከይድና ብሓደ ዝሰርሕ ብሓደ ድነግድ ብሓደ ድሸይጥ ብሓደ ድዋሰብ ዝነበረ ህዝቢ ወላ ሓደ ፍልይ የብሉ ኢለ ይደኣምን እስካነ ለኻ ግን ንስኻሲ ክልተ ህዝቢ ኢልካ ተኣምን ዘለኻስ ብኸመይ ክልተ ህዝቢ ትብሎ ዘለኻ ብምንነት ሓደ ይኮነን ትብሎ ዘለኻስ ብኸመይ እዚኣ እስገብርሃለይ ሚራሓወይ ብኸመይ ሕጂ ኩሉ ግዜ እንታይ ኣሎ ሞጌ ኣነ ክምልሰልከ ኢትስ ኦኬ እዚኣ መልሰለይ ፕሊዝ ክምልሳ እንዴ ግን ንስኻ እንዲኻ ትነግረና ዘለኻ ሕጂ ኣነ እስኻ ኣብ ከምዘ ዝተውዓልኩልካ ኣብዚ ናይ ታሪክ እውን ቁርባ ፍልጦ ዘለካ ኢኻ ትመስል ሕጂ ኣነ መዓት ናይ ተዓውዲ ምሁራት ገለምፅየ ክንደይ ካብ ሊንጎ ጀሚርካ ብዙሓት ተዛሪቦም እዮም ንባዕሎም ባባ በይነቐለታውን ተዛሪቦም እዮም ሕጂ ንስኻ ካብ ታሪክ ጀሚርናሲ እዚ ህዝብስ ብሓደ ተመሓዲሩ بحد نجيدو تقول لك حجنا عم نسك عامة مرت نجرنا أب كم زخفة زمسي إنت أنا حاطط كم جمرة من السلة أنا حد حزبي لي عمني لك إن شاء الله إيه وأنا هذا اللي أصل تهاجر تنبر حد حزبي يو أوكي هذا كسبوا ترى أنا مستقر لك الله مش الصراحة لا أنا كنت جمرة نعم حسابي رحوي ما جمرة أنا حتى متسكر معي حتى طريق حتى أنا صنعت مير زارنا حسابي بقوم يحد يكون كان مستقرين كانش مستقروا بهالي بخبر بكل نجار بقانقاي بكل نجار من في الليل يبلين حد زبينا إلى إذا أمن إلى من يسلك لهم يري أنا قبل ما جمرت عني كحد ذكان من النت ناسي نفعل علينا مستقروا حد يكونان دي خاطرين كل تهزبي إذا أسكت من يسلم لك لهم نعيد نجم من يسلينا الخميرة نعيد نعيد حد كان من يسلك لهم حد زبينا أنا كنت أريد أقول لهم من يسكن عندي خزن لها قلت عمل سخاسي أنت أيدي عفت مال سخا مال سخر كاب سلاز غونا كوي أنا أنت أيبلك عنده ببهال حدا ينايلك هو ببهال حدا ينايلك حجب ما جمرت أنت أيبلك عنده أنا بهال ديفاين مو قبر اللي مال سخ فلت أنا بهال إذن إذا تقالل مو بخمسة ما مستقر حدا ينابلني لك ببهال عملت بكذا نايل كامي أنا خا أوكي وما خالو تثبتات كم زند حرقي رمسي حدا مال دي لك ترى خلها حجي نعيك نقرأ على حنا اعتراف بنا وكابحت بعض الناس ميرحوا كنا نقرا كانوا نعم ندوي حكينا اجي بايلا ذات تغرينيا بايلا ناي تغرينيا مش ها ባህል ናይ حكيدو እዚ بايلا تغرينيا سي حدا اوغانداوي ምንም ስምዒት አይሰማዑኒ ንዓይ ትስማዓኒ ንሓደ ትግራዋይ ግን ሓንቲ ስምዒት አይደላትና ንምንታይ ናትና ባህል ስለ ደኾነ ነይሩ ነው ይሕኮይ ንኸይድና ናትና ባህል ዲም ክትብል ኮላ ንዓይ ውሽጠይ ትስማዓኒ ነገር አላ ንሓደ ትግራዋይ ትስማዑን ሓንቲ ፊሊንግ ናትና ባህል ስለ ደኾነ ነይሩ ተረዲህላ سلازم ببهال بسكر حدينا خلينا نقول لنا نعمل زين بتعرف الله حجنا نعمل بهالنا حدي اسكتشم كتب كل خاصي نغلطنا عند عين السمعيات تسمعنا نحد غال جن وي عفر وي كنا ممتعين كما يسمعوني ناتو زغال نجر لهم يرحوا اذا كانوا سوري لا نعمل بالسلي مستشعر بما ان حد كنا نلك تامن بغمي كنت انزل لك تامن بغمي ابرها لي زي اري اجي بزا مودا تازن صغا يخنجمر نابنت انجليش ناي كريس براون دحر تولعوا ولع تيلو معات حزب عالم هنداوي يكون قال بقى دس بلو اب سمعيتاتو يقال يدرف مغنياتو موزيكا ادماساو قانقوا سلازكون ناي هند درفي ناي بعل بازيغار كوچ كوتا يقال مله بقى نستمعون يرنا حجا انا حد زينا هند درف سمع كلخو هنداو زخونكو كاين سمعن سخان ودس مران دي خا دعد حرد امان مسكون كاغليف يا خيت هون برك روچورسا جلست خينير كاتخوني خاسي ما يبورو قال حجي اتي وايلا زبلكا يوها يس انا انت يزبل حزبتات كلهم حزبتات عالم تمساسالነት አለው እጂ በምስል እንደحكينا مس حزب ትግራይ በትግርኛ ንራኸብ ተልካ ምናልባት مس حزب መሓራኻ ብግዕዝ ንራኸብ ክትብልካ مس حزب ትግራይ ወለዶ እንደحر ቆጽርካ مس حزب ትግራይውን ዘራኸብ ክልወካ مس ብሌንውን ዘራኸብ ኣይክትስእነኒኻ እጂ እንታይ ዝብለካ ዘለኹ እቲ መንነትና ትብል ደለኻ መንነት ብምንታይ ኻ ትዕቁኖ ዘለኻ ብዘርኢ ዲኻ ትዕቁኖ ዘለኻ بدي دي خاطركونو زلخا بباهل دي خاطركونو زلخا بقانقوا سفيح ارئستو حجي ببوط إلكا نعاكم كلها كلاتنا مالتي بباهلي تلكا نحجي ديفاين كتقبر لي عندك اوكي اذن الله ابانا طرح زركب اكل عالم زي ركبت تردي خلها حجي دق سبات بحث شعب عالم زلنا مننت كنقصر تجمرنا بقداماي صبغت ملسي يبوم نيرم اتو مني خاطبلهم اماني اكساله
اندحر مننت كتقصر دليخا بزعبه عليتي خا تزارب زلخ بدي ان اي خا تزارب زلخ مس حزب تግራይ ሓደ ኢና ተልካንስ ኦኬ مس حزب ሓደ مس ሓደ ትግራኻ እንታይ ይዝፈልየና ንኣብነት ይብለካ مس ሓደ ሰውኸ እንታይ ይድፈልየና ተይለካስ እንታይ ክትብል ኢኻ ሕጂ مس حزب ትግራይ ዘርእቱ ኮይንካ ትቆጽር ዘለኻ ካሲ እቲ ዘርእቱ ብሎ ዘለኻስ ቅድሚ 15 ዓመት ቅድሚ 300 ዓመት ገለ ንድሕሪት ትከይድ ኢኻ ዘርእኻ ፌርማታ ኣይኮነን ደዋይቶ ብሎን ኢኻ